اعزائي المشاهدين، انا واقفة دابا حاليا في الباب ديال المحل. الاتجاه هذا كيدي الزنقة الزيرو درب مينا. المحل الثاني هو اللي en face معانا. هذا الاتجاه هو اللي كنجي انا منه. هنا اللي كاين pharmacien ديال الامنيه. مرحبا بكم. المحل راه باين، ما يمكنش توصلوا هنايا الحي الفرح وما تعرفوش. التواب الصحراوي راه مشهور ومعروف، يعني المحل راه عنده من زمان وكل شيء كيتقدى من عنده، والاغلبيه الناس ديال الجملة راه كياخذوا من عنده. مرحبا. سلام الحاج، مبروك العواشر. لا باك فيك بنتي. كي دوزتي العيد؟ جزاك الله خير، لا باس الحمد كلشي لله. الامور مزيان الحمد لله. كل حال بنتي. رجعنا عاوتاني، كاين الجديد حتى اليوم. ما كاين الجديد، ها واحد قدامك جديد ها. غادي نوري المشاهدين ديالي كما عودنا. مرحبا. والاثمنه خيالية. الثمن اللي بغاو. اللي بغاو. واحد السلام داكشي. يلا من بغاو خليهم هما يديروا الثمن. التخفيض كان في كلشي الحمد لله هنا. يلا على بركة الله. ديال 800 ولا 400 حنا. ايوا النص بالنص. النص بالنص. يلا باش يستافدوا حتى الخياطة والبنات. هاد الثوب ديال 40 درهم 20 درهم. هاد الثوب ديال 60 درهم 20 درهم. هاد الثوب ديال 30 درهم 20 درهم. صافي. هذا ديال احنا نور. اعزائي المشاهدين، راه ضروري ما نعطي التحية للحاج، كنجبرو دائما هنايا في باب المحل كيستقبل جميع الزبائن، وكذلك حتى هو راه في انتظاركم باش يستقبلكم احسن استقبال. كما كتشاهدوا انا وريتكم العنوان، انا نعاود لكم العنوان مضبوط. بالنسبة للاتواب الصحراوي راه عنده بيع جميع انواع الاثواب. العنوان بالضبط حي الفرح، الزنقة 66، الرقم ديال المحل 50، حدا الحمام ديال النهضة وحداهم pharmacien امنية. كنهضر على مدينة الدار البيضاء. مرحبا بكم فين ما كنتو، الكمية اللي بغيتوها ديال الثوب تواصلوا معها في الارقام اللي كاينه في la vidéo، وسرعتكم توصل لكم حتى المحل ديالكم او حتى الباب المحل ديالكم. بالنسبة للبنات اللي كيبغيو يديروا المشاريع ديالهم ويخدموا على الباجات ديالهم، اجيو خذوا من عندهم، ما كاين حتى مشكل. خذوا كل حاجة منها شوية شوية وراه غادي يقدم معكم الثمن. والله الا كنقول الا جاو عند المشاهدين اللي غيجي من طرفي كله قد معاهم الثمن، راه عزاز وغاليين. ودابا غير برونشيو ال portable مع التلفازه وجلسوا تفرجوا على خاطركم، عمروا شي بريرد ديال الاثواب كلهم اليوم ال top ديال ال top وشي حاجة ديال l'export. بقاو معايا ما تمشيو فاين، وسمحوا لي الا كنت كنطول عليكم، ولكن غير باش نشرح لكم ونفهمكم. هذه هي الطريقة ديال التصوير ديالي وديال الفيديوهات ديالي، بقاو معايا. المشاهدين مرحبا بكم معايا من جديد، ومرحبا بكم دائما عند الاثواب الصحراوي. كما وريتكم الموقع فين كيتواجد، واليوم كاينه واحد الهوته حقيقية في الاثواب بالنسبة للبنات الخياطات اللي خدامين على راسهم وبغاو شي ثوب زوين ويكون ديال l'export ويكونوا كيخيطوه غير هما بوحديتهم، او بغيتي شي ثوب حتى انت لاله وتكوني لابسه غير انت بوحديتك، اجي هنايا عند اثواب الصحراوي. مرحبا بكم. اليوم ال solde خطير بزاف بزاف، ابتداء من 13 درهم حتى 40 درهم المتر. كنهضر على المتر، لا غلاء على مسكين. هنا غتلقاو واحد الثوب ديال l'export النوع الجيد والممتاز باقل ثمن. شوفوا لي الناس ديال الجملة، ما عليكم غير تواصلوا مع الرقم اللي كاين في la vidéo وسعدكم توصل لكم حتى لباب داركم. شوفوا هاد الثوب كيف عامل، يجيو كسيوات قنيضرات جليبات، يجي كلشي ولا اروع. الثمن ديالو غادي يخليه لكم كان 40 درهم، غيدوزو لكم غير ب 20 درهم، يعني ال solde نص بالنص، يعني راه لاول مرة غيدير لكم بحال هكا هرس دكدك. بقاو معايا. قلنا هذا دوزناه ب 20 درهم. كذلك هذا ما عرفتش باقي فيه ال quantité ولا لا، ما عرفتش باقي شي حاجة شوية. شي حاجة قليله. بالنسبة حتى للناس الجملة عليها كنسقسيك واش باقي فيه ال quantité. هذا الثوب ديالو غزال، ما يقفز ما يوقع له حتى حاجة، صبن اورد. ها انتم نزومي لكم باش تشوفوا كيف عامل. هذا شنو النوع ديال الثوب باش فيه؟ هذا كريب. هذا كريب، ولكن داك الكريب الحياة مكرش غزال. حتى هذا بشحال غندوزوه لهم؟ غير ب 20 25، قلت لي كان 40، هذا غادي ندوزوه لكم ب 25 درهم، يعني تقريبا راه 50% تقريبا هذا ال solde اللي تقريبا غيدير لكم. قال لي ما عمري ما درت الاثمنه بحال هكا، ولكن حتى هو راه على الظروف والوقيته ديال العيد اللي دوزوها الناس شي شوية قاصحة، ودابا الناس غيبغيو يتبحروا ويخيطوا. لا غلا على مسكين. بالنسبة لهاد الثوب ما عرفتوش واش باقي ولا لا، حتى هو نسقسي عليه. هاد الثوب علاش غنقول لكم هذا ال plissé، وال plissé دابا à la mode. هانتوما ما عرفوش كيبان لكم مزيان، ال plissé ديالو رقيق، ياك ال plissé ديالو رقيق، وانا شفتو في واحد المكازات كبار مشهورين بلا ما نقول الماركة، المكازات دايرين بيه كساوي فني. شحال غدوزو ليها؟ ال quantité كاينه، انتم كتسمعوا 20 درهم، مازال غتسمعوا 15 درهم، ومازال غتسمعوا ان شاء الله 13 درهم. هاد الشبكة، هاد الشبكة هادي فيها اللوانات. انتم. واش غادي تصاوب ولا لا. انتم كما كتشاهدوا هذه اللي مزيانه في هذه الشبكة هذه كتيري الاستيك، هادشي كيجيو بها بوديات واعرين، بوديات cache-maillot كيجي بها كلشي، هذه كيجي بها cache-maillot غزال. هانتوما قبط هكا باش نوريها لكم كيف كدير. هانتوما كيجي بها cache-maillot غزال غزال غزال. هانتوما وحتى ال body بالنسبة للناس اللي كيكون body بالسروال ديالو كيجي غزال. شحال غندوزوها؟ غير 15 صافي. هانتوما وشي حاجة ديال l'export، هاد الاثمنه فقط غتجبروها غير عند اتواب الصحراوي. بالنسبة للناس الجملة كيف كيف كيبقى الثمن ولا شي شوية؟ ماشي مشكل، الناس ديال الجملة ما يكون غير خاطركم، غادي يقدم لكم شي شوية في الثمن. هذا غزال ال voile فن هذا، شوفوا كيف عامل حتى هو. هذا حتى هو كيبقى لكم غير ب 15 درهم فقط، 15 درهم هنايا في حي الفرح عند اتواب الصحراوي، الزنقة شحال قال لي الحاج؟ زنقة السوس. الزنقة 66. العنوان كله راه مكتوب لكم كنكتب لهم العنوان كامل في صندوق الوصف، وكذلك في التعليق، وكذلك في الاول الفيديو باش تجيو عنده نيشان. حتى الناس اللي بعاد وما قدرتوش تجيو غير تواصلوا معاه في التليفون، والله كيجاوبكم في الحين. انا راه عارفه الثقة، كيجاوب في الحين. هذا بشحال؟ حتى هو 15. انا ما كنتيقش، باقي ما كنتيقش. la maille. اييه، بحال هذا كيبغيو الناس. ودابا حتى الوقيته ديال البحر، هانتوما شوفوا الخياطات راه غادي يعرفوا علاش يصلح. وهنا اللي عجبني انهم كرشوا هادشي اللي الوقيته ديال البحر يقدر يديروا هكا cache-maillot من التحت، يدير débardeur، راه الخياطات كيتفنوا. حتى هذا كيبقى لكم 20 درهم. 20 درهم. بالنسبة للاثمنه اللي درنا، غادي نمشيو للمحل الاخر. كاين المسلم، قلتي لي درتي فيه واحد الثمن خيالي في المسلم، عاد نكملوا معاكم. غنمشي لكم للمحل الاخر، المحل ديالهم الثاني هو هذاك، انا غادي نمشي ليه. هاد المحل الثاني راه كيكونوا فيه شي خبايا واعرين، وخاص بالناس ديال الجملة، الناس اللي كيبغيو ياخذوا الجملة راه كيمشي كيحل ليهم المحل. بقاو معايا. غنشوفوا بشحال غيدوزوا هاد اللوله. بالنسبة للولا كلهم واحد في السوق اللي كيبيعوا بالجملة، ولكن هاد المسلم جبتو فيه بزاف التشكيلات ما كاينين حتى في شي بلاصة. ما كاينين حتى شي بلاصة. في بلايص وحدين اخرين ما غنجبروش. غتلقاو بثمن طالع، حيت حنا بعنا ليهم، بعنا les clients، ومازال في ال dépôt هذاك اللي كان باغي ال quantité شي واحد. احنا كنعطيوكم حتى الخبايا. بالنسبة للمسلمين راه جاب لكم زواقات مختلفين وباعهم حتى بالجملة. الناس ديال الجملة اجيو مرحبا بكم فين ما كنتو في المغرب، سلعتكم توصل لكم حتى لباب داركم. بالنسبة من الارقى واجود لولا اللي كاينين حاليا واللي جاب دابا يا سفيان، هما هاد اللولا هادو فنين، وهذا هو الحقيقي. شوفوا شوف راه انا الوجه كيبان منه، هانتوما الوجه ديالو هو هذا. هادو اللولا الحقيقي الزوين. بالنسبة لهذا غادي يدوزو لكم ب 40 درهم. كذلك كاين حتى هذا، هانتوما شي حاجة شوفوا كيف عامل، top ديال ال top، شي حاجة شي لولا حقيقي. كنقول لكم مرة اخرى واخا نكثر عليكم الهضرة، السلعة ديال l'export اغتنموا الفرصة، اجيو خذوا التوبات ديالكم وخيطوهم تيولون وتكونوا لابسين شي حاجة مميزين غير بوحدكم اللي لابسينها، و qualité مزيانه دائما على الجودة. شوفوا هاد اللولان كيف عامل حتى هوايا مقطع شي حاجة. هانتوما كنتمنى يكون باين لكم مزيان. الثوب ديالو فن فن، وجاب لكم واحد الهوته دابا غادي نقولها لكم وغادي نوريها لكم. القفاطن ديال الزمان، انا راه زربانه وفرحانه اليوم، والله الا فرحانة بهاد التوابات وبهاد الثمن هذا. شوفوا اللولان حتى هو كيف عامل، هذا هو اللولان ديال زمان واللي كيخيطوه اشهر الماركات هو هذا ديال l'export. شوفوا كيف عامل الثمن، وكاينه بالجملة كاينه هو هذاك هو النيت ياك، هو هذا. جيب لي ولدي هادو كلهم كيبقاو الثمن موحد وانتم وزهركم. هذا راه غير برومو حتى هو لقى غير عاوتاني. شوفوا نقرب لكم باش تشوفوا، هذا هو اللولا الحقيقي باش تعرفوه. كذلك كاين واحد اللولا، هذا ماشي حيت خايب ولا شي حاجة، هذا لقاه حتى هو، هذا لقاه هوته حتى هو، يا هذا ال noir. غير ب 20 درهم خوتي، غيسخن. هذا غادي يبقى لكم غير ب 20 درهم. هانتوما شوفوا باش تشوفوا كيف عامل، شي حاجة مزيانه. هذا يبقى لكم غير 20 درهم فقط. قبل ما نمشي لكم للموسلين، بغيت نجيب لكم واحد الثوب راه خيالي، ماشي الوقيته ديالو دابا، شي شوية غادي يكون سخون، ولكن انا نعطيكم شنو غادي يجيو فيه. بالنسبة لهاد القفاطن اللي كانوا زمان شحال هادي، اللي كانوا كيلبسوا ماواتنا وجداتنا، راه ما بقاوش، نادرا فين غادي تجبروا. وهذا راه انا بنفسي غادي ناخذه. نهضر لكم على هذا، هاكم معايا ولدي. هذا راه ما كاينش، كنقول لكم مرة اخرى، راه ما غتجبروا حتى في شي بلاصه. شوفوا هاي الزواقه كتبان لكم، ما غتلقاو حتى عند شي واحد غير عند سفيان هنا اتواب الصحراوي. وهذا حتى هو هوتا، هذا نقدر نديروه قفيطنات، نقدر نديروه، انا فضلته يكون قفطان. الا بقى العمر طويل انا نصايبو قفطان ونوريكم كيفاش يجي. انا ناخذو وغادي نبطنو، ندير ليه التبطين، وغادي يجي قفطان هماوي ديال زمان. هذا غادي يخليه لكم غير ب 25 درهم فقط. شفتوا كيف عامل هذا؟ انا ما غاديش نخليه هكا، غادي ندير ليه التبطين باش يولي بحال داك القفطان اللي كان شحال هادي. اي هو ماشي هو واخا واقف، ولكن زوين بزاف بزاف وكيشبه البروكار. هذا من بعد الا بان كنتو لابسين غادي يبان لكم بحال البروكار، ولكن هاد الالوان ديالو زوينين وما يتشنتف ما حتى حاجه، ما يتشنتفش، ما لبساش خاتم وكان جريتو ما يوقع حتى شي حاجه، غير ب 25 درهم فقط. ودابا غادي ندوز لكم الموسلين. الموسلين كله غادي نوريه لكم غير ب 15 درهم وما غتلقاو حتى في شي بلاصه. لكم امشي لكم نقطة بنقطه. شوفوا هذا، شوفوا كيف عامل الثمن. صافي هضرت معاكم فيه، هادو كلهم غير ب 15 درهم. شوفوا هذا كيف عامل، هانتوما 15 درهم وما غتجبروش في السوق حيت ما كاينش، هما اصلا جاو خداوه من عند الناس. هذا شوفوا هذا اللون كيف عامل، شوفوا هذا اللون كيف عامل حتى هوايا. شوفوا هذا، هانتوما شوفوا باش اللي بغات شي لون، انا كنتقل لكم الكاميرا باش الا بغيتو شي لون ديروا ليه screen وخذوه قبل ما يطيروا به. انا ان شاء الله راه كنحاول ننزل لكم الفيديو اليوم باش تستافدوا، باش ما يطيرش هاد الموسلين هذا. شوفوا الموسلين عندنا باش تاكل. نعم. كنماريو دابا غنمشي هاد الموسلين. أييه. عندنا ال viscose. يلا نوري. غنمشي كنماريو معاه. اييه هو غادي يماري معاه. شو كيجي. هذا بشحال؟ هذا شنو هو الثوب؟ 15 درهم viscose هذا. كنبيعو حتى هو 20 درهم، ولكن 15 درهم. حتى هو بحالو بحال الموسلين. ها هو 15 درهم. كاين كاع les couleurs حتى هو. واخا. اي couleur هنا، اي موسلين هنايا كنجيبو الماري ديالو. هي غادي مارية معاكم. هانتوما شوفوا هذا عاوتاني، شوفوا لي هذا الصاز هذا غزال كيحمق، كيجي قوي مجات كسيوات جليبات الملاقيه اللي كانوا كيديروا شحال هادي، قفيطنا تيجي كلشي. هذا لا، هذا حتى هو ها هو يا هو شحال كيشوف شحال العبار باقي فيه. كاين هذا، شوفوا هذا، لا هذا خليه من بعد عاد نهضر عليه. شوفوا هذا غزال كلشي، ويعطيكم ال doublure ديالو فاش ما بغيتو. ها نتوما كاين هذا، كاين هذا، كاين هذا، كلهم. ها نتوما ها هو اللوانات، ها هو ال stock، ها هو ها هما اللوينات. حتى هذا لا، شوفوا هذا كيف عامل. كاين هذا، كاين هذا، شوفوا ولا اروع، ولا اروع، ولا اروع. شوفوا هذا، هانتوما غير 15 درهم فقط. مرحبا بكم فين ما كنتم. بالنسبة لهذا الموسلين هذا حنا كنماغيوه مع درنا ليه اللون الابيض. شوفوا كيفاش تبان لكم هاد الزواقه. ها قبط لي هكاك ولدي، ها انت بحال هكايا، يلا قبط باش تبان الزواقه هكا، الزواقه ديالو كيف جات. هذا شي حاجة ما غتجبروهاش حتى هي شي موضوع وحدين اخرين. شوفوا هذا غادي يدوزو لكم حتى هوايا غير ب 15 درهم فقط. مرحبا بكم. شوفوا كيف عامله، انا كنزومي باش تشوفوا. 15 درهم فقط. يلا نشوف هذاك. حنا ما بغيناش نديروا له فيديو طويل، ولكن اضطرينا ما نفوتوش عليهم هذه الفرصة او هذه الهوته هذه. شوفوا غزال حتى هو. بالنسبة لهذا راه كما دوزنا لكم داك المرة اخرى، دابا غادي ندوزوه لكم بحول الله برومو. هذا غادي ندوزوه لكم برومو، راه سبق لي وريته لكم داك الخطره. كنا دوزناه لكم ب 20 درهم، كنا دوزناه لكم ب 20 درهم، دابا ندوزوه ليه خلي سفيان ب 15 درهم. مرحبا مرحبا. حيت حنا قلنا لهم كلشي solde، حنايا دابا مازال ولكن ندوزو. لا اللي جاو من طرفك صح. اي بطبيعة الحال اللي غيجيو من طرف عالم نسيمه. شوفوا. راه كيجيو عندنا كنقول لهم تمام، ولكن فاش كيقولوا لنا على النسيمة. شكرا، الله يكبر بك، الله يكبر بك. غادي ندوزوه غير ب 25 درهم. شحال كنتي كدوزو شحال هادي؟ 30 درهم. باش تشوفوا راه ان راه دار لكم برومو، راه كيخلي راسو شي شوية شي بركة وصافي، باش حتى نتوما تستافدوا وترزقوا الله حتى نتوما. التوابات ديال الخيط راه كيطيروا بهم الناس. شوف قبطه انت رخيتي. بالنسبة للتوابات ديال الخيط راه كيكونوا حتى هما هاوته زوينه. شوف هذا خيط حقيقي، وهذا كيبقى 20 درهم ياك. وان شاء الله الا بغيتو ال quantité كبيرة راه غادي يقاد معكم في الثمن. مرحبا بكم والف مرحبا. كنوريكم غير التوابات او الموديلات اللي كيكونوا هنا عندهم. مزيان هاد الثوب هذا كيخدموا به الكسيوات، راه حتى هو قويمجات، كيجي سراول هكا اللي ولا دابا بالنسبة للنساء اللي ما كيلقاوش ال taille قدهم كيجيو يفصلوا. من الاحسن يجيو يفصلوا وياخذوا الثوب ديالهم وافي ويختاروا الثوب يكون مزيان. من غير ما كيلقاوش taille قدهم، كاين اللي كتبغي تلبس oversize كتخيطوا على قياسه، فهمتي؟ وغتلبس شي حاجة ما مجلطاش بها الناس، ما لابسينهاش الثوب واحد لابسينه كلشي، فين ما مشات تلقى اللبسه ديالها كلشي كتشوف شي لابسه. مانكان كتبغي دير بحال في انستغرام كتبان، فهمتي؟ شوفوا هذا حتى هو ديال اكسبور غزال. بشحال غتخلي لنا هذا؟ مرحبا، ما نقولوش كاع. فيه الثمن العرض. اللي جات. فيه العرض متر. هذا فيه، هذا خليه متر ونص. فيه، خليه لكم. 20 درهم. 20 درهم. مرحبا. بحال خديتوه cadeau وفيه العرض متر ونص. باش تشوفوا هكايا ما عندي ما نسالك، ساعدتيني. مرحبا مرحبا. ها هو كيف كيجي فن. وياه هذا الثوب ديال الخيط. ديال الخيط هذا. شي حاجة خيط 100%. انتم كما كتشاهدوا فن. هذا راه تباع كامل، ما نجيبو من ال dépôt، نعاودو نجيبو من ال dépôt، فهمتي؟ انتم كما سمعتوا راه تباع بالجمله، ولكن الناس اللي كيهمهم تبيعهم لهم بالتقسيط ولا بالجمله؟ بالجملة وبالتقسيط بجوج كنبيعو. صافي، هادو لا بغيتوه بالتقسيط مرحبا بكم من المشاهدين ديالو، بغيتو حتى بالجملة ما كاين حتى مشكل، يحضروا لكم، ما يكون غير خاطركم ان شاء الله. شوفوا دابا ندوز لكم واحد الثوب حبيته بزاف، زوين بزاف وبارد وما غتجبروش الناس لابسينه بزاف. هدايا خلى لكم ب 25 درهم، الناس الجملة خلي لكم غير ب 20 درهم. top ديال ال top، هذا ديال الخيط. شوفوا دابا غندوزو لواحد الثوب سميتو شرموز، راه معروف كيخدموا به الناس بزاف وكيديروا به حتى القويمجات، وي تقدر ديروا قفيطان تحت الجلابه. المهم هذا راه ويقدر يمشي مع هذا المسلين اللي دوزنا لكم عاد دابا، وفيه اللوانات. كاين هذا اللون هذا، كاين هذا السير، كاين هذا، هادو كله حتى هما غادي ندوزوه لكم بثمن موحد. زين، هادو كلهم غادي يبقاو لكم، غنقول لهم الثمن غيبقى لكم غير 15 درهم فقط. شوفوا هو بوحديتو ما كيبغيش حتى يرصى. شوف الطاب وطايح والثوب ديالو طايح غير 15 درهم فقط، واللوانات ديالو كله زوينين. زيد لي هذاك ال saumon ها هو يا، ونزيدكم حتى لون واحد اخر. حنا فضلنا نديرو تصوير بحال هكا باش يبان لكم qualité وتبان لكم كذلك حتى اللون. واو شوف هذا غزال غزال ولا ارواح فن. هادو كله ما يبقى لكم ب 15 درهم. هذا الثوب ديال شارموز راه معروف بحالتك ولدي. ها هو يا غزال غزال. كاكي، هانتوما كما كتشاهدوا هذا اللون ديالو في الكاكي. شوفوا الثوب ديالو طايح، راه ما كيبغيش حتى يرصى لينا باش هكا ما كيبغيش. مرحبا بكم والف مرحبا. فيه واحد اللون زوين، نشوف ما عطاش اللون بلاتي. ها هو بحال هكايا، ها اللون ديالو كيف عامل هكا، عاد عطانا اللون الخضر ديالو زوين بزاف بزاف. خذوا الكمية اللي بغيتو هكا ولدي، كيبقى لكم غير ب 15 درهم فقط. باش نديرو الماريو هذا هكا عطا زوين بزاف. هانتوما بصح جا زوين، سوا في هكا ولا سوا في ال rose. اللي حتى ال rose باش يشوفوا هانتوما. اللي بغيتو، حيت حتى هذا فيه ال rose indien، جا زوين بزاف بزاف. هذا ضروري يكون الا بغينا ال marié زعما من غير الكحل؟ من غير البيض. من غير البيض او من غير الكحل. دابا ملي كيجيو ياخذوا من عندكم، شنو التحتاني نقدروا نديروا شي لون من هاد الالوان؟ كلهم شنو كيماري. زعما كاين اللي كيبغي كيقول لك من الاحسن نخليو الكحل، وكاين اللي كيبغي يدخل شي لون واحد اخر من هاد اللوانات اللي كاينين فيه. نجربوا هذا ونشوف. وياه. نجربوا هذا ونشوف، الله يجي، ما عرفتش يجي ولا لا، هانتي شوف. حيت فيه في هذيك الوردات. وعطاه في الحقيقه. اي couleur يقدر هذا. اي لون في هاد اللوانات اللي فيه، ديك الساعة الواحد يختار اللي بغا. حنا درنا غير كنجربوا، يعني هاد اللون غيمشي مع اللوانات كاملين، ماشي اللوانات ضروري كاملين. يكون noir. وكاينين كاع les couleurs، اللي بغى شي حاجة مرحبا. واخا، شكرا. غير هنا بغيت نقول لكم عاوتاني فحال هادو غادي ندوزوهم ب20 درهم. ها هو مسلم مكرش 20 درهم، هادو 15 درهم، 15 درهم، 20 درهم، 20 درهم، حتى هذا 20 الحاج، حتى هذا. 20 هي. هذا شمنتو، شنو سميتو؟ الجيم الجيم. اي الجيم، حتى هو ب20 درهم. هانتوما المسلم كله كيبقى ب15 درهم، صافي، 15 درهم، 20 درهم. هنايا اغلى واحد غادي يكون 20 درهم. مرحبا بكم فين ما كنتم. ألو. اييه. دايرين لهم 30، 25، ولكن دابا دايرين لهم 20 promotion. اييه، ها هما التلوينات ديال في الجيم كانوا كيدوزوهم ب 30 درهم، 25 درهم، ودابا حاليا المشاهدين ديالي غير 20 درهم. حصريا في اجواء الصحراوي. اييه، ها هو حتى هذا اللون هذا. قال لك راه 50 درهم. ثم والله الا اليوم كنت فرحانة بزاف بزاف. هاد الاثواب كثرت ما هي زوينة بزاف، ما كيهمش الثمن ديالها، ولكن كانت زوينة بزاف وما شاء الله الله اكبر، كان عنده اقبال بزاف. وكما قلت لكم راه كنجبر هنايا اشهر الخياطات هنا، معروفين ومشهورين، كيجيو من المدن وحدين اخرين، من الرباط، من السلا، من قنيطره، باش ياخذوا هاد الثواب هادي، والثمن راه جد مناسب. هذا الكريب سوزي الثمن داركم فيه ماشي غير مناسب، دار فيه برومو زوين بزاف بزاف. مرحبا بكم فيما كنتو. لو كان تشوفوه هكا مباشرة وغتحاديو الملمس ديالو وتشوفوا la matière ديالو كيف عامله، راه ما غتهمكمش داك 20 درهم. خليهم نقول لكم كريب سوزي. وهذا اللون تا هو، ها هو، وهذا اللون تا هو. هذا شحال كنتو سابقا دوزتو بشحال؟ وما نحتاجوش نقولوا الثمن، راه الناس عارفين. اي، باش ما نجبدلكمش الصداع. دابا راه مصولدي كيبقى غير 20 درهم. يمشيو يسقسوا في المحلات ويجيو يشوفوا الثمن، راه غياخذوا بلا ما يتشطر. صافي غزالي. البيض نسينا لكم البيض هوايا. لو ورينا البيض هو. صافي، هو الاول. بالنسبة لهادو كلهم غادي يبقاو لكم 20 درهم. هانتوما شوفوا اللوانات ديالهم كيف عاملين، لون ما يشبه لون، كلهم كلهم هانتوما 20 درهم. تختاروا اللون اللي بغيتو. بالنسبة لهذا راه كيجي حتى cache-maillot، كيجي حتى cache-maillot، كيتلبس بحال هكا بحال ال gilet، كيجي غزال ديال ال cordon. راه فيه متر و60 في العرض. هانتوما حنا نعبروا فيه متر و60، متر و70. متر و70. هانتوما حنا عبرنا قدامكم في العرض ديالو متر و70. يجي حتى les ors، كثر les bébés هكا يجي غزال، les ors هكا بلاستيك ومخدات غزال هذا. كيطيح مع الماء. مع الماء قلتي لي، ما كيبقاش هكايا. بالنسبة لهاد الثوب راه ديال popeline، ملي كنديرو في الماء كينزل. مرحبا. نختم لكم اعزائي المشاهدين، انا جبنا لكم هنا عند اتواب الصحراوي وحصريا، ما غتجبروهم حتى في شي بلاصة وحتى بعد. هذا comme un bonus جبناه لل client ديالنا، فهمت؟ وكيبغيوه بزاف بزاف وعليه الطلبات، واشهر الخياطين كيكونوا هنا وكيحتاجوه بزاف، وكيلقاو في grands magasins الكبارين، يعني المحلات الكبار اللي مشهورين المعروفين. هذا ما كيخدموا. مبروزونتينوش بات، راه مخنيو لداخل. فهمتي؟ عرفت. اللي طلب عليه كنجبدوه. انا اللي قلت لي تحت الطلب ما كيوريوش الكلشي، حيت قلت لك راه كاين موالين الناس. انتم كما كتشاهدوا وما غتلقاو حتى في شي بلاصه، اتحداكم تلقاو هكا. اللي كيجيبو ثمن طالع بزاف. فهمتي داكشي؟ وهنا راه دار لكم فيه الثمن مزيان. اللي كان كيهمو الامر يتواصل معاه، خلي هذا الثمن ديالو. يسكرين. يسكريني ويصيفطوا لينا page انستغرام ديالنا، راه معروف هادشي سي الصحراوي. اييه، شوف، وبالنسبة لل page ديالكم خصك تبقى تحط لهم دائما. انا غادي نحط لهم في هذا الفيديو هذايا، نحط له، فهمتي، نحط لكم باش هو شي شوية مع الخدمة ما كيترخى شي شوية مع الخدمه، كيكون حتى التصوير راه فيه التعب. ولكن اللي سولنا راه كنجاوبوه ديك الساعه. OK، صافي. هادو كنختم بهم بهاد الموديلات هادو، وكنقول لكم هادو راه العشاق ديالو وعارفين الناس شنو كيخدموا بهم. اعزائي المشاهدين، خوتي خواتاتي، كنكتفي بهذا القدر هذا. انا جيت لهنايا ال dépôt فين محطوطة السلعة ديال الجملة باش وريتكم، هنا كيكون بعثر شي شويه. كنكتفي بهذا القدر هذا وكنقول لكم الى اللقاء ان شاء الله فيديو جديد، وتبقاو على خير وانتظرونا دائما عن الجديد الاثواب الصحراوي. الى اللقاء هنا في الدار البيضاء.